السلام عليكم ونهاركم طيب، يومكم جنين وإن شاء الله تكونوا بخير. اليوم بدير معكم هذه الكنافة الحلوة، شايفينها كيف تقطر هي في العسل صح ومش مقطعة كويس لأنها قاعدة سخونة نار، فاضطريت أني نقطعها على خاطر صاحب زوجي في الحوش معانا خاطر ياكل منها وبيطلع، فحطيت منها فاضطريت نقطعها. فهذا كان شكلها يعني بس تخلّاها شوية تتشرب العسل حيكون شكل متاعها حيكون أحلى، وهي بصراحة لمّا تاكليها ساخنة حتى هي طيبة. فنبدو على بركة الله مع بعض، لايك وشير لو عجبكم الفيديو، وأني هنا رمضان لو أول مرة تشوفوا قناتي نتمنى تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس يوصلكم كل جديد ننزله. أول حاجة هنايا عندي ملعقتين من السميد، عندي ملعقتين من 3 معالق من النشا، عندي نص كوب سكر بودرة، عندي قشطة، عندي كوبين من الحليب، وعندي كوب من السمن. بالنسبة للحليب هنايا حطيت أني كوب وبعدين بنضيف كوب تاني. هنايا عندي الكنافة 400 جرام من الكنافة، وعندي ظرف من الفانيليا. هي هذه كل المواد اللي لازمتني لصنع الكنافة. هنا حطيت الكنافة، شعيرات الكنافة بنحاول نحلها كويس كويس، تحليها كويس لأنها طبقات هي زي ما شايفينها. فمرات تلقي يعني إلا وحدات هيك يعني في بعضهم هيك مش مفكوكين، لازم تفكيهم عشان بعدين يتغلفوا كلهم كويس بالمواد اللي حنحطوها عليها. فهنا أنا حاولت إن نفكها كويس، بالعامية ريشتها ريشتها كويس. وبعدين هنايا حطيت لها السمن متاعي. السمنة هنايا حطيتها دفعتين وقعدت نحل فيها، نحاول هنايا نغلفها كويس، تغلف فيها كويس زي ما تغلفي واحد محصل بردة كويس، تغلفيها بالزيت، تغلفي كل الشعيرات، تحاولي وتدخلي الزيت فيها او مش الزيت، السمن بهذا الشكل. في قعد فيها شوية شعيرات يبو الحلان، بس تقريبا يعني كلها حليتها كويس. هنا ضفت لها باقي السمن اللي هو باقي الكوب بتاع السمن. الأحسن تذوبيه لو يعني درجة الحرارة يعني عندك تكون برد، يعني الجو صقع. هنا يعني نزلت عليها سكر البودرة، بنزل بشوية بشوية سكر البودرة حتى هو دفعات، ونبدأ نفرك في الشعيرات متاع الكنافة ونغلفها حتى بالسكر البودرة. هنا ميزة السكر البودرة لما تحطيه للكنافة يخليها شقرة وعيونها زرق، يعني لو انتو تحبوا الشقار، ويعطاها لون ذهبي. وكانك تحبي السمار خلاها تنحرق تجيك سودا نمزح معاكم. المهم بهذا الشكل. تغلفها كويس بالسكر البودرة. هنا ضفت اني باقي الكمية ودعكتها. هنا لازم تاخدي يعني طاجين كبير ولا صينية كبيرة، يعني تحاولي يكون الحجم كبير عشان تاخدي راحتك وانت تفتحي في الكنافة. بعد ما كملتها هنايا وغلفتها بالسمن والسكر البودرة، حطيتها في الطاجين بنرصها هنايا كويس. بنضيف نص الكمية طبعا، اللي هي بنضيف الكمية نص تحت والكمية نص الثانية اللي بنحطها فوق طبقة القشطة. هنايا أول طبقة عندي ستفتها وعدرت لها هنايا يعني تمليسة كويسة يعني بإيدي. هنايا بعد ما كملت قصدي الكنافة، حطيت الطنجرة على النار اللي بندير فيها القشطة، ضفت السميد وضفت عليه 3 كوشيك الكبار متاع انشي. وهنا يعني طبعا مش مولع النار، لازم نحركوها على البارد. وبعدين ضفت الحليب بشوية. هنا يضيفي الحليب بشوية عشان المواد الجافة تتخلط مع المواد السائلة وما تقعدش عرفتوا
ما تقعدش في حواشي الطنجرة مرات لما على الخلط ما تتخلطش فتنحرق، معناها هيك يبوظ الخليط. خلطي بشوي بشوي زي ما شايفين توا بالضبط، خصوصا للبنياتنا اللي كيف بدو يخشوا للكوجينة ويطيبوا، في تكنيكات لازم هم يعرفوها أهم يمكن حتى من الوصفة نفسها. فهنا ضفت باقي الحليب، ما شاء الله علي شاطرة. ضفت هنا باقي الحليب اللي هو الكوبين، خلاص ورفعتها على النار. وبنقعد طبعا نحرك فيه، ما نسيباش يبكل، نقعد واقفة عليه زي الحرس، نقعد واقفة عليه لين الخليط يتقل معانا ويصير قوامه زي المهلبية. هنا على طول بعدين نزلت بعلبة القشطة وحركتها. هنا طبعا أنا مطفية النار، الغاز مطفي، وضفت شن اسمها الفانيليا، الغاز مطفي بس قاعد فيه شوية حرارة، وحركتهم هنايا كويس كويس بهذا الشكل، هذا القوام متاعها. وبعدين هنايا نزلت به على الكنافة متاعي، كل الكمية نزلتها وسويتها بالسبتشلة هنايا عندي. نحاول كل الحواف حتى هي نخلي فيها المزيج متاع الكريمة أو القشطة بهذا الشكل. بعدين هنا نزلت عليها بنص الكمية الثانية متاع الشعيرية اللي عندي، بهذا الشكل نحط ونرص. هنا لقيتها فيها شوية شعيرات في بعض فنحيتهم. وبعدين خديت هنايا الصينية هذه الصغيرة وسويت بها السطح، وهذا السطح مساوي زي ما شايفينه بعد ما كملت. بعدين حطيتها هنايا في الفرن. الفرن هنايا عندي درجة 180 من تحت بس، نحط على درجة 180 من تحت بس لين بس الحواف عندي يصيروا يشقاروا، وقتها نفتح عليها من فوق. بالنسبة للعسل، أنا هنايا عندي العسل جاهز من يومين مدايراته، اللي هو عبارة عن كوبين سكر، كوبين مية، وعصرة ليمون، وعلى النار 10 دقائق لين يطيب. هنايا طابت عندي الكنافة، طبعا هي ساخنة والعسل بارد. بعد ما طابت عندي هنايا بنقلبها ونحاول ننبهكم على الفرن، ما تنزليش الكنافة إلا في حالة شفتي الحواف متاعها صاروا لونهم أشقر. هنايا بعد ما قلبتها شوفوا لونها كيف ذهبي، ونزلت عليها بالعسل. مش عارفة خير صوتي تغير فجأة. هنايا نزلت عليها بعدين بالعسل اللي عندي، شربيها بكمية كويسة من العسل. أنا بالعادة دايما ندير في العسل كمية كبيرة ونخلي فيه في برطمانات أو في فزوات، بس وقت نحتاج نلقاه بدل ما نقعد نطيب فيه من جديد. وهنا يعني زينتها بالمكسرات اللي هي عندي جوز، ما كانش عندي فستق حلبي بصراحة فحطيت جوز. وإن شاء الله يا ربي بالصحة والعافية عليكم. وهذه كانت وصفتنا لليوم، وصفة الكنافة سهلة وبسيطة، أول حلو نديرها لرمضان، وإن شاء الله مبارك علينا يا رب هذا الشهر، وكل عام وأنتم بخير.
وما نقول لكم إلا بسلامة، ونشوفكم في فيديوهات جديدة، ونبيكم تشوفوا هالمنظر وتتفكروني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.